السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة رابعة، عاملين ايه؟ اتمنى ان انتوا كلكم تكونوا في احسن حال بإذن الله. معاكم ميس بوسينة علام من قناتي دكان العلوم. احنا بقى في الفيديو اللي فات اخدنا كتمهيد او فكرة بسيطة ايه هو العلوم وهنستفاد بيه ازاي. فلو مستعدين احنا بقى النهاردة ندخل في المنهج قوي، يلا بينا. خلينا متفقين ان احنا في الحلقة النهاردة او الحصة عندنا كذا ضيف، هنسألوه كذا سؤال وهو هيبدأ يورينا فيديوهات عنه، عن اهله، عنه يعني هنعرف عنه حاجات كتير. اول ضيف طلع لي هو البطريق. اول سؤال هنسألوه: يا بطريق قولي انت عايش فين؟ قال لي دلوقتي انا هقول لك اول حاجة عن البيئة اللي انا عايش فيها. جبت لك فيديو ويلا بينا نشوفه. ملاحظ ايه؟ ثواني نفكر كده. انا يا ميس الفيديو كله ميه، برافو. جبال والجبال عليها تلج كتير، تمام. يبقى البيئة هناك هتبقى مالها؟ قال لي البيئة هتبقى ساقعة جدا، يعني بيئة باردة. يبقى البيئة اللي بيعيش فيها زي ما ملاحظين في الفيديو ان هي متجمدة، فهنقول قطبية متجمدة، وان هي كمان شديدة البرودة. تمام، شكرا جدا. طب بقى مكانك فين بالظبط؟ اي حاجة مجمدة كده وخلاص؟ قال لي لا، انا هجيب لك الخريطة دلوقتي. زي ما اخدنا في الدراسات وعارفين انا عندي قارات كتير وعندي محيطات وعندي حاجات كتير، فانا عايش في قارة من القارات دي تحت خالص في الجنوب، وهي انتاركتيكا. طيب تمام. قال لي طيب انتاركتيكا دي كان ليها اسم تاني؟ قال لي كان هي ايه؟ قال لي كانت القارة القطبية الجنوبية. احنا دلوقتي عايزك تتخيل تخيل، يلا بينا. قال لي دلوقتي تخيل ان انت واقف من غير شوز خالص، وقفت على ارض كلها تلج شبه الارض بتاعت البطريق دي. هتعرف تستحمل؟ ميس انا لما بمسك اصلا حتة تلج في ايدي بسقع جدا. طيب يعني انا دلوقتي اول تخيلوا ان احنا مكان البنوتة اللي واقفة دي، والمكان كله تلج، ومش لابس شوز في رجلي ايه اللي هيحصل لها؟ قال لي يا ميس هلاقي رجلي جمدت او رجلي هتتلج، صح ولا لا؟ طيب تمام. قال لي طب انا لو وقفت شويه وقفت شويتين؟ قال لي في صوره بتطلع دلوقتي، بصوا ممكن نتحول زي ده كده بالظبط. طيب تمام. يعني دلوقتي لما يجي يقول ايه اللي يحصل لو وقفت من غير حذاء، هقول ان انا يا ميس رجلي هتتجمد او انا هتلج اصلا من كتر السقعه، علشان انا جسمي مش هيعرف يعيش في الجو الساقع قوي ده. شوف بقى يا بطريق، انا الطلاب بتوعي جاوبوا اجابة زي القمر. طيب انا بقى دلوقتي هسألك سؤال ونشوف هتعرف تجاوب عليه ولا لا. انت رجلك بتتجمد وانت عايش في الجو الساقع ده؟ بصوا بعت لنا فيديو، هو اصلا هو واخواته اهو قاعدين، والجو انتوا شايفين حتة التلج اللي موجودة على الارض؟ هل رجليهم جمدت؟ لا، دول عايشين عادي جدا. طيب تمام، طب ليه؟ يلا بينا نشوف واحدة واحدة، ونعرف كمان، احنا نعرف وكمان البطريق يعرف هو ليه رجله مش بتجمد. واحدة واحدة بقى. خلينا متفقين ان البطريق زي اي كائن حي، فاي كائن حي في الجسم بتاعه فيه دم، صح ولا لا؟ طيب تمام، والدم ماشي في حاجه زي الماسوره كده اللي بتمشي فيها الميه، بنقول عليها اوعيه دمويه. تمام. طيب عندي البطريق ماشي في ارض يميس كلها تلج، فرجله فيها دم دافئ ولا بارد؟ قال لي لا يا ميس، اكيد اقدام البطريق الاوعيه الدمويه اللي فيها دم بارد. طيب جسمه فوق؟ لا يا ميس، ده جسمه فوق متدفي اصلا، في ريش كتير جدا، ففوق في دم دافئ. طيب قال لي بعدين، قال لي انا عندي معلومة. قال لي الجسم السخن بيبدأ ينقل شوية درجة حرارة للجسم البارد أول ما يلمسوا بعض. يعني إيه؟ قال لي أنا عندي أوعية دم دافئ وعندي كمان أوعية دم بارد. قال لي أوعية الدم الدافئ هتاخد تقعد تلف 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 حوالين أوعية الدم البارد، وأول ما يلمسوا بعض في نقطة تبدأ درجة الحرارة من دافئ تنتقل للبارد، فقدميه هتفضل ساقعة أو باردة ولا هتبقى دافية شوية؟ شاطرين، هتبقى دافية شوية. طيب تمام، يعني كده بقى في دم بارد في البطريق؟ قال لي لأ. قال لي يعني يا ميس الدم اللي طالع لفوق ماله؟ قال لي الدم اللي طالع لفوق ده بيطلع منين؟ بيطلع من القدم للجسم، بيكون ساقع؟ قال لي لا، بيكون ليس بارد خالص. طيب الجسم اصلا اللي جاي لي من الجسم فوق؟ قال لي لا يا ميس، ده بيبقى دافي اصلا. في حاجة في المعلومة دي؟ لا.
طيب قال لي البطريق بيتكيف بالطريقة دي بس. قال لي لا، انا عمري ما اعيش لوحدي، انا عايش مع عيلتي كلها. شايفين هم كتير ازاي؟ شكلهم حلو جدا. طيب تمام، اسيبكم شوية مع الفيديو نتفرج عليه. طيب قال لي تتجمع البطاريق في مجموعات ضخمة، يعني مش بيقعد لوحده، لا بيقعدوا كتير مع بعض. ليه؟ علشان لو في رياح جت شديدة بيقعد هم كلهم يحموا بعضهم، وكمان بيحافظوا على درجة الحرارة. واحنا سقعانين بنلاقي نحط ايدينا في ايدين بعض كده ونقعد ندفي بعض، صح ولا لأ؟ تمام. طيب عندي بطريق اهو. انتم ملاحظين البطريق فيه ايه؟ فيه ريش كتير جدا، شكله حلو قوي، انا بحبهم جدا اصلا. تمام. خليكم ملاحظين برضو البطريق اللي فيه ريش كتير ده. قال لي الريش اللي بره زي ما شايفين بالبطريق ده هو مص الميه، ولا الميه معموله زي القطرات في الجاكيت بتاع الشتاء؟ زي الجاكيت بتاع الشتاء، صح؟ تمام. قال لي الريش اللي بره ده مش يعني بيفرز حاجه زي الزيت كده، بتخلي الريش ما يمتصش الميه دي، فبتخليه مقاوم للبلل زي الجاكيت اللي بنلبسوه في الشتاء. طيب يا بطريق كده وخلاص؟ قال لي لا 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 لا، انا مش بخلص بسرعه كده. قال لي انا تحت الجلد بتاعي في طبقه سميكه من الدهون، كل جسمي ما عدا رجلي بس. فهو في طبقة سميكة من الدهون تحت الجلد في جسمه كله ما عدا قدميه. قال لي لما بحس بالبرد ببدأ أقعد على الجزء الخلفي من الظهر بتاعي وارفع أصابع القدم للأمام علشان أبدأ أدفي جسمي. طيب أنا كده خلصت البطريق، عرفت المكان والبيئة وطرق التكيف التانية، وعرفت إن هو بيعيش مع عيلته كلها وقرايبه وعمره ما يعيش لوحده. وعرفنا كمان إن في ريش ما عدا رجله وفي طبقة دهون، وكمان ان هو بيقعد على الجزء الخلفي من الظهر وبيرفع اصابع القدم للامام علشان يبدا يدفي جسمه. طيب احنا كده اول ضيف هنبدا نودعوه وندخل على الضيف الجديد. تمام. خلاص، اهم حاجه ان انتوا ذاكرتوا الضيف القديم، صح؟ لو في اي حاجه اكتبوها لي في الكومنتات. ولازم نكرم الضيف بتاعنا بقى. اوبا، الضيف الجديد جاي اهو. ميس، ايه الضيف الجديد ده؟ استنوا استنوا، انا شخصيا مش عارفه. في حاجه بيضه اهي جايه من بعيد. يا ماما. تمام، ده الدب الابيض او الدب القطبي. ده رايح فين؟ ثواني، عايزين نعرف عنك كام حاجه ونساله كام سؤال. ثواني، انا هروح اكلمه بسرعه واجي علشان نبدا نعرف عنه. قلنا ان هو الدب القطبي، صح ولا لا؟ جه اهو. يلا بينا نعرف عنه كذا حاجه. سيادة الدب اللي مشيت مننا، انت عايش فين؟ اول حاجه قال ان هو عايش في القطب الشمالي، واحنا شايفين ان عنده فرو كتير قوي لونه ابيض. طيب تمام. طيب يا دب، انت عندك كده بس؟ يعني احنا كده خلصناك ولا عندك حاجة تانية؟ هو ما بيحبش الاستعجال. يلا بينا نستنى ونشوف هو هيقول عنده ايه. تمام. كمان قال دلوقتي ان انا عندي كمان فرو شويه صغيرين. قال لي لا، انا عندي فرو كثيف، عندي فرو كتير جدا. ليه؟ انا عايش في مكان كله تلج، لما بكون سقعان بكون محتاجه حاجه تدفيني، فعشان كده لازم يكون عندي فرو كتير، زي ما انتوا بتكونوا بردانين وبنلبس الجاكيت التقيل قوي علشان ابدا اتدفى. تمام. يعني الفراء اللي لونه ابيض، قال لي كمان بستخبى فيه في التلج عشان اعرف اصطاد، ما انا مش هفضل جعان، صح ولا لا؟ طيب هو لونه الابيض جامد اللي زي التلج ده، لما يجي يصطاد حد هيشوفوه ولا هيفكروه اصلا من التلج؟ هيفكروه من التلج خبيث. تمام. الفراء الكثيف، قال لي انا لازم اتدفى زي ما انتم ما بتتدفوا على فكرة، فالفراء الكثيف بتاعي علشان التدفئة في البيئة الباردة. طيب يا دب، عندك معلومة كمان؟ متهيألي كده كفاية. عرفنا عنك ان انت في القطب الشمالي، وكمان ان انت في بيئة كلها بيضة، وكمان ان انت لون الفرو بتاعك ابيض وكثيف. طيب احنا عندنا حاجة تاني؟ لا لا لا، كده انا خلصت، اسيبكوا لاخويا. اوه، احنا داخلين على الضيف الجديد دلوقتي، يلا بينا نشوفوه بسرعة. اخوه جه، اسيبكوا شوية مع الفيديو ده تشوفوه، وبعدين انا هاجي بس عشان انا بخاف منه جدا. الله، ده قعد مش زي اخوه مشى. تمام، ده شطور، ده انا حبيته. قولوا بقى كده في الكومنتات انتوا حبيتوا الدب البني معايا ولا لا. طيب قال لي ده لونه بني فسميناه الدب البني. طيب تمام. ايه بقى معلومات عنك يا دب يا بني؟ قال لي استنى بس اطلع لك صورتي وبعدين نتكلم زي ما احنا ما عايزين. قال لي شكله حلو جدا. ايوه. طيب تمام. قال لي اول حاجة عايز اعرف انت عايش فين. قال لي انا بعيش في الغابة وسط الشجر، وكمان الشجر من تحت لونه بني، فعايزاك تربط المعلومة دي كده شوية.
قال لي تمام، انا عندي الفرو بتاعي يا اما لوني بني يا اما كمان ساعات بيكون لوني اسود. طيب تمام. قال لي بقى بص البيبي بتاعي شكله كيوت جدا وقمر. طيب تمام، عندك ليا معلومات تاني؟ قال لي اه. انا بصوا لون الدب وهو واقف على غصن الشجر هو اللون. فقال لي انا لوني كده عشان اعرف اتخفى بين الشجر، عشان اعرف اصطاد، ما ينفعش افضل جعان. ومن هنا قال لي انا عندي حاجه اسمها التخفي او ان انا استخبى. قال لي هو نوع من انواع التكيف بيساعد الحيوان ان هو يستخبى او الاختباء بمساعده لونه او شكله. تمام، علشان يعرف ياكل او يعرف يصطاد الفريسه اللي هو عايزها. طيب تمام، انا دلوقتي اخدت كذا حاجة للتخفي صح ولا لا؟ طيب انا دلوقتي نبدأ ان احنا نراجع عليهم مراجعة بسيطة ونشوف باقي الدرس بتاعنا بيتكلم في ايه. اول حاجة يا ميس اخدتها ان انا كان عندي مكان كله ابيض، يعني فيه تلج كتير جدا، فكان عايش فيه الدب القطبي صح ولا لا؟ او البطريق كمان. طيب قال لي الدب القطبي ده كان لونه ابيض او الفرو بتاعه كان لونه ابيض زي التلج بالظبط. طيب ليه؟ قال الدب القطبي ده كان لونه ابيض زي التلج بالظبط عشان يعرف يستخبى بين التلج ويعرف يصطاد، ما هو مش هيفضل جعان. قال بقى دلوقتي ان الفراء الابيض بتاعه كتير فبيساعده ان هو يتدفى ويستخبى في التلج عشان يعرف يصطاد، ما هو مش هيفضل ايه جعان. طيب تمام. قال لي تاني حاجة يا ميس كان عندي اخوه اللي هو الدب البني. طب الدب البني ده كان عايش فين؟ كان عايش في الغابة دي شجر طويل قوي زي ده. تمام، قلنا الاغصان او الجذور بتاعت الاشجار دي كان لونها بني صح ولا لا؟ فالدب البني ده كان لونه بني نفس اللون بتاع الأشجار صح ولا لأ؟ تمام، عشان ايه برضو؟ قال لي أول حاجة أنا لازم أستخبى. ليه؟ أنا لازم أستخبى علشان أعرف أستخبى بين الأشجار أو بتاعة الغابات عشان أعرف أصطاد، ما أنا مش هفضل جعان. طيب تمام. وأخدنا بقى الفيديو اللي فات الصحراء وكان عايش فيها كذا حاجة أخدناها، كان زي ثعلب الفينك. طيب تمام، أهو بيطلع قدامنا أهو. طيب تمام، هو هنا لونه زي لون الرملة بالظبط. قال لي لونه يا إما بيكون أصفر ذهبي بني نفس لون الرملة اللي هو عايش فيها. وفي عندي قط اهو بصوا شكله يخوف جدا. قال لي برضه هو ده القط بتاع الصحراء أو القط البري. طيب تمام. قال لي لاحظنا ان لونهم هما الاتنين لون الفراء ذهبي زي لون الرمال بالظبط عشان يعرفوا يستخبوا في الصحراء من اجل الصيد، ما هما مش هيفضلوا جعانين. برافو. طيب تمام، ايه بقى اهمية التخفي دي؟ قال لي اول حاجة عشان يعرفوا ياكلوا صح ولا لا؟ عشان كمان الفريسة بتاعتهم ما تعرفش تشوفهم، او انا لو حد عايز ياكلني او بيجري ورايا هقعد اجري لحد ما استخبى في مكان. فقال لي اول حاجة بتساعدني فيها ان انا اعرف اصطاد الفريسة بتاعتي، ما انا مش هفضل جعان. طيب تمام. قال لي تاني حاجة بتساعدني فيها ان انا لو يعني انا اهو مثلا قطة وفي اسد بيجري ورايا هستخبى صح ولا لا؟ قال لي كمان الاختفاء من الحيوانات المفترسة، وهي دي اهمية التخفي. طيب تمام. طب يلا بينا بقى كده نلاحظ كذا حاجة. انا عندي يا ميس القط ده لاحظت ان ودانه مش زي القطط العادية، لا ده الاذن بتاعته طويلة. طيب تمام. لاحظت كمان ان انا عندي الدب ده ما كانش زي الدب التاني، لا ده كان لون الفراء بتاعه لونه بني. طيب في حاجة تانية عايزانا نلاحظوها؟ معلش، انا دلوقتي بيطلع قدامي صورة البطريق. طيب احنا عايزين نعرف ايه عن البطريق؟ قال لي ان الريش بتاعه كان مقاوم للبلل زي الجاكيت اللي بنلبسوه صح ولا لا؟ طيب الحاجات دي كلها بيتصرفها. لا ثواني، في ضيف تاني. عندي الصقر او النسر مالهم؟ قال لي شايفين شكل المنقار بتاعه عشان يعرف ياكل اللحمة. قال لي طيب هو الحاجات دي كلها مين اللي عملها؟ ربنا صح؟ مش ربنا هو اللي عمل شكل المنقار والودان الطويلة والحاجات دي زي ايدينا ورجلينا؟ فالحاجات دي بتحصل تغير في تركيب الكائن الحي، يعني اي جزء من جسمه. فقال لي هو ده بقى نوع تكيف اسمه تكيف تركيبي. فأي تكيف تركيبي هو أي حاجة في جسم الإنسان هو ربنا هو اللي خلقها. طيب ايه هو بقى تكيف تركيبي ده؟ هو انا كل الكائنات الحية زي بعضها؟ قال لي لا يا ميس، بيحصل شوية تغيرات. فالتكيف التركيبي ايه هو؟ قال لي هو تغير في جسم الكائن الحي ليتكيف مع البيئة اللي هو عايش فيها. طيب يا تمام. ميس في حاجة تاني؟ طيب سوي، انا دلوقتي هنعرض شوية صور ونشوف.
احنا قلنا البطريق بيعيش لوحده. قال لي مستحيل يا ميس يعيش لوحده، لازم يعيش مع عيلته كلها وقرايبه بقى وكل ده. فقال تتجمع البطاريق في مجموعات ضخمة. طيب تمام. بعدين قال لي اخدنا في اول درس في العربي عندنا ان انا عندي هجرة الطيور، صح ولا لا؟ تمام. فقال لي عندي طيور كتيرة جدا بتهاجر. فقال لي هجرة الطيور من المناطق الباردة الى الاكثر دفئا. قال لي بقى عندي الفار وعندي كل القوارض دي. قال لي بتعيش على طول في الجحور او حاجه زي الكهف صغننه كده. فاختباء القوارض في الجحور هو ده حاجه في تركيب جسمهم؟ قال لي لا يا مس، ده حاجه هم بيعملوها. فقال لي هو ده التكيف السلوكي. قال لي هو تغير في سلوك أو تصرفات مجموعة من الحيوانات. مثلا أنا إنسان، صح؟ لو جوعت هروح آكل، لو عطشت هروح أشرب، لو فرحان هضحك مثلا، صح ولا لأ؟ فكل الحاجات دي بتكون في السلوك بتاعي. لو متنرفز تلاقي حد يكون مكشر جدا. فكل دي بتكون حاجات في السلوك أو تغير في السلوك. فهو ده بقى التكيف السلوكي في الكائنات. يا رب تكونوا فهمتوا لحد دلوقتي، يعني أتمنى من كل قلبي. طيب استعدوا عشان احنا دلوقتي جايلنا ضيف جديد. قبل ما تشوفوني، على فكرة انا زعلان منكم. اتكلمتوا على كل الحيوانات قبل كده باستفاضة وما اتكلمتوش عني، بس احنا نتكلم عنك دلوقتي بكل حاجة. عرفنا ان لون الفراق بتاعك بني وذهبي علشان تتخفف الرملة وتعرف تصطاد فتاكل، عشان ما ينفعش تفضل جعان، عشان تعرف ان احنا مذاكرينك بس. وكمان عرفنا ان ودانك طويلة علشان تخرج الحرارة منها ويفضل الجسم بتاعك بارد. وكمان يا خبيث عشان تعرف تسمع كويس وتصطاد. وعرفنا كمان ان الجو بيكون شمس جدا فبتبدأ ان انت تعيش في الجحور. طيب عرفتوا ايه بقى تاني عني؟ قلنا كمان ان احنا عرفنا ان انت بتعمل حاجة زي الكلب بالظبط، ان انت بتقعد تلهس وبتوصل ل 700 نفس في الدقيقة. بس انتوا طلعتوا حافظين، يعني جبت لكم اخويا اهو. قال لي طيب احنا اي حاجة بيضة عرفنا ان هي عايشة في التلج، فهو ده الثعلب القطبي. قال لي هتلاحظوا اول حاجة ان انا وداني صغنونة، فعنده اذنان قصيرتان، وبصوا رجليه، وقال لي كمان ارجل قصيرة. تمام. وقال لي لون الفراق بتاعي ابيض عشان اعرف استخبى في التلج وعشان اعرف اصطاد، ما انا مش هفضل جعان. طيب تمام. قال لي طيب انا افرضوا بقى التلج داب. قال لي بصوا لون الفرو بتاعي بيتغير وبيكون لونه بني. يبقى عند ذوبان التلج في فصل الصيف يتحول لون الفراء الى اللون البني عشان اعرف استخبى، عشان اعرف اصطاد، ما انا مش هفضل جعان. في ضيف دلوقتي خطير جدا جاي علينا. مين هو؟ اسمه قرش الثور. طب يلا بينا نشوفوه. تمام. ده بس قال لي لا ده ضيف تقيل، انا جبت له كمان صورة وجايبه له فيديو كمان، فاستنوا كده ويلا بينا نسمعوهم كده بالراحة. طيب تمام. بقى انا دلوقتي عندي الضيف اللي جه عليه الدور هو مين؟ قال لي يا ميس هو قرش الثور. طيب تمام. قال لي يا ميس هو انا هقعد اتكلم عنه كتير بقى وكده؟ قال لي لا على فكرة ده من اسهل الضيوف وابسطهم وكمان هيروح بسرعة. طيب تمام كده، كويس كويس. طيب يلا بينا بقى نبدأ نشوف قرش الثور بقى وكده. ثواني هسيبكم على الفيديو برضو. خليكم ملاحظين كذا حاجة. انتوا شايفين السنان بتاعته عاملة زي الدبوس، وهو ماشي من فوق في لون ومن تحت في لون تاني خالص. يبقى هو عنده لونين اصلا. يبقى هو دلوقتي لون الظهر بتاعه لون ولون البطن لون تاني خالص. طيب تمام. وقال لي يبقى انا دلوقتي عرفت ان هو عنده اسنان حادة وكمان عنده ظاهرة اسمها التباين اللوني، يعني لون الظهر اسود ولون البطن بيضة. طيب تمام. وقال لي كمان ان هو بيعيش في المية العذبة والمالحة. تمام. وقال لي ان هو كمان بيصطاد بالصبح او بالليل، يعني النهار او المساء. في الفريسة بتاعته مش هتعرف تحدد اصلا وقت ان هو ممكن يصطاد فيه، فهو اي وقت ممكن تلاقيه. طيب تمام. ومن هنا دي معلومات مهمة جدا طبعا ان احنا نعرفوها عن قرش الثور. طيب تمام. هتبان قدامنا المعلومات اللي احنا لسه قايلينها عن قرش الثور. تمام. قلنا ليه اسنان حادة، وكمان قلنا عنه ان هو كمان ايه، ان هو بيعيش في المياه العذبة والمياه المالحة. وقلنا كمان ان هو بيعرف يصطاد في الليل او النهار، في الفريسة مش بتعرف ميعاد للصيد، وان هو عنده تباين. يبقى كده انا عندي قرش الثور عنده خاصية مهمة جدا وهي التباين اللوني. يعني كان عنده لونين، بطن لونها ابيض بس ظهره لونه اسود. فقال لي السمك اللي بيسبح من فوقه بيبقى شايف المحيط تحت كله اسود، صح ولا لا؟ فهو مش هيشوفه علشان هيفتكره ظل. والسمك اللي بيعوم من تحت الشمس بتكون طالعة، فهيحسبوا ان هو انعكاس للشمس لون بطنه البيضة.
ودي مهمة جدا. فعلشان كده هو بيعرف يستخبى كويس، فيعرف كمان ان هو يصطاد الفريسة بتاعته على طول. وقتي جينا على الضيف الجديد دايما بنشوفوه وهو الجمل. اسيبكم برضو مع الفيديو وبعدين هجيلكوا على طول. طيب تمام، ممكن يا جمل تقول لنا ايه المميز فيك عن باقي الكائنات الحية؟ قال لي طيب، من الصورة بتاعتي اللي قدامكم دلوقتي ده هنعرف 3 حاجات. قال لي اول حاجة ان انا عندي سنام بخزن فيه كل الدهون. طيب تمام. قال لي كمان ان انا بطني كبيرة جدا. ليه؟ قال لي انا ممكن اقعد كذا شهر ما اكلش، فقال لي انا عندي بطن كبيرة ببدأ اخزن فيها الاكل بتاعي. طيب، دول كده المعلومتين بس؟ قال لي لا ثواني، انا كمان عندي معلومة تالتة. قال لي ان انا الجلد بتاعي فيه وبرة بتحميني من البرد بتاع بالليل اللي في الصحراء، وكمان بتحميني من الشمس الكتير. تمام. قال لي بصوا، انتوا شايفين الصورة دي؟ انا عندي الودان بتاعتي صغيرة جدا وفيها شعر. قال لي انا عايش في الصحراء وممكن رملة تيجي فيها، فقال لي علشان كده فيهم الشعر الكتير ده، علشان الرمل ما يدخلش جوه وداني واتعب. طيب دلوقتي هتشوفوني وانا باكل، ودي متهيألي اكتر حاجة مميزة فيا. ايه المميز فيك يا عمو الجمل؟ قال لي بصوا، انا بعرف اصبر على الجوع وكمان بعرف اصبر على العطش. طيب، قال لي اول حاجة ان انا بعرف تحمل الجوع لمدة طويلة، وقال لي كمان بصبر على العطش في الشتاء، وقال لي ان انا عندي خف عريض علشان رجلي ما تغرسش في الرملة. دي كده اهم الحاجات المميزة عندي. طيب، انت دلوقتي كده خلصناك. ادخلوا بقى على الضيف اللي بعدي على طول. بصوا الحرباية او كمان حرباء النمر. طيب، بصوا شكلها حلو قوي ازاي. خليكوا فاكرين ان هو شكلها من بره زي بالظبط القشر بتاع السمكة، صح؟ تمام. بيكون فيها لون واحد؟ قال لي لا، ده فيها الوان زاهية، الحراشيف بتاعتها ليها الوان زاهية. قال لي ليه؟ قال ان الحرباية دي بتكون عايشة في الغابة، والغابة زي ما شفنا في سنو وايت والأقزام السبعة بيكون كلها شجر لونه أخضر كتير جدا، وكمان بيكون فيه أزهار لونها حلو قوي. فعشان كده عشان تعرف تستخبى فلازم يكون ليها ألوان كتير. بصوا بقى، شوفوا الفيديو ده. عايزاكم تلاحظوا حاجة، شايفين رجليها عاملة ازاي وشايفين الديل بتاعها طويل ازاي؟ شايفين عامل زي الملقاط او رقم 7 او حرف الفي، صح ولا لأ؟ خليكم برضو كملوا الفيديو. بصوا مسكت الغصن ازاي. بصوا رجليها عاملة كده علشان تعرف تمسك الأغصان كويس. وبصوا هنا برضو، شايفين وهي عاملة كده، شايفين ايديها عاملة شبه السبعة ازاي او الفي، وشايفين هنا ماسكة الغصن كويس جدا ازاي. يبقى انا دلوقتي القدم بتاعة الحرباية عاملة بالظبط زي حرف الفي او الملقاط او رقم 7. ليه؟ علشان تعرف تمسك كويس جدا بالغصن. وقال لي كمان ان هي ليها ديل طويل جدا عامل زي الايد بتاعتنا بالظبط. الصورة دي موضحة لنا كل حاجة. قال اول حاجة ان هي بتمتلك اقدام على شكل الفي او رقم 7 او الملقاط. ليه؟ علشان تلتقط الاشياء او علشان تعرف تلتصق كويس جدا بفروع الشجر. وقال لي كمان الديل بتاعها طويل زي الايد بتاعتنا بالظبط. انا الايد بتاعتي ببدا امسك بيها الحاجات، فهي الديل بتاعها علشان تعرف تلتقط بيه كل شيء. شايفين هي ماسكه الغصن من ورا ازاي؟ طيب تمام. قال لي انا كده خلاص؟ قال لي لا. الحرباية دي بتعمل ايه اول ما تحس ان في حد يجي يقول لها خلي بالك في حد عايز ياكلك؟ اول حاجة هي بتتصدم، بس بعد ما بتتصدم زي الصورة اللي احنا شايفينها دي بتعمل كذا حاجة. قال لي اول حاجة بتقعد تدخل هواء كتير قوي جوه جسمها، فبتبدأ تكبر، تنفش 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 فتخوف شوية. طيب تمام. قال بصوا، تبدأ تنفخ في فمها فبتخلي فمها واسع،
وقال لي كمان لون الحراشيف بتاعتها بتبدأ تغيره زي المكان اللي هي فيه. دلوقتي بقى جزء مهم جدا، عايزاكم تلاحظوا عين الحرباية بتتحرك ازاي. خليكم لاحظوها. شايفين العين التانية غير العين دي خالص، فهما الاتنين كل واحدة فيهم ماشية في مكان تاني غير التانية. قال ان العيون بتكون مميزة جدا عشان تعرف تبحث عن الحشرات، وقال كمان ان هي بتمشي في اتجاهات متعاكسة، وكل عين فيهم مش زي العين بتاعتنا احنا الاتنين بنشوف نفس المكان. قال لا، ان كل عين منفصلة عن العين الاخرى. بس كده، يبقى انا دلوقتي اخدت كذا حيوان، وكان كل حيوان بقدرة ربنا الكبيرة قوي بيتميز بحاجة مختلفة عن الحيوان اللي بعده. ومن هنا ساعدنا ان التكيف بيكون ليه نوعين طبعا، تكيف تركيبي وسلوكي. بس كده احنا كده خلصنا الفيديو. ما تنسوش ان انتوا تصلوا على النبي، هكون ممتنة جدا لو عملتولي لايك او دعمتوني. لو عندكم اي استفسار اكتبولي في الكومنتات. شكرا.